كمثال اعدادي في حصه اخرى من حصص الرياضيات، ودائما تمارين، حصص تمارين. دونك تعطى ديما التمرين اللي تعطى لينا سواء اف لا فونكسيون لينيير تيل كو اف لي موان 3 ايكال 21. بالنسبه لنا زي العربيه نعتبر الداله الخطيه تيل كو اف لي ناقص 3 تساوي 21. السؤال الاول ديتيرميني ليكسبرسيون دو اف، حدد تعبير الداله اف. بمعنى باش نجاوب على هذا السؤال خصني نكتب اف لي اكس ايكال ا اكس. هذا هو ليكسبرسيون دو لا فونكسيون اف. ديما لي فونكسيون لينيير كيكتبوا لي على هذا الشكل، اي داله خطيه تكتب على شكل اف لي اكس يساوي ا اكس. اذا ملي نقول لك السؤال حدد تعبير الداله اف، اذا خصك تكتبها لي على هذا الشكل. الا قلت لك السؤال ديتيرميني ليكسبرسيون دو اف، خصك تكتب لي اف لي اكس يساوي ا اكس، بحيث هاد ا عدد جوج 3 ناقص جوج ناقص 5 ناقص انسو دو سويت. اذا السؤال الاول غنكتب واحد، غنقول ليه اون لا اف ضروري تكتب هذه اون فونكسيون لينيير ولا لا فونكسيون لينيير. دونك الا كانت لا فونكسيون لينيير كيفاش تكتب؟ تكتب على شكل اف لي اكس يساوي ا اكس. صافي، اف لي اكس يساوي ا اكس. اشنو هو المجهول اللي خاصني انايا؟ هو ا، و ا شنو يساوي؟ ا تيساوي اف لي اكس على اكس. قلت لكم دائما ملي تبغي تلقى ا خص تعطي لك نقطه والصوره ديالها. اشنو عندي؟ اشنو تعطى لي؟ اف ناقص 3 تيساوي 21. اي اون لا اف لي موان 3 est égal à 21. دونك صافي راه لقيت الجواب ديالي. اذا ا تيساوي اف لي اكس هي اف لي 3. هاد اف لي اكس راه هي اف لي ناقص 3. اف لي ناقص 3 على ماذا؟ قلنا دائما العدد اللي هنا هو اللي تيكون ناقص 3 تيساوي شحال؟ هي اف لي ناقص 3 هي 21 على ناقص 3. إلا حسبتي 21 على ناقص 3 غتعطيك موان 7. إذا ليكسبرسيون ديال اف دو اف لي اكس حنا لقينا ا تيساوي ناقص 7، إذا ناقص 7 ا. هذا هو ليكسبرسيون ديالها، هو التعبير ديال اف. انت جاوبتي على السؤال ديالك اكس ناقص 7 اكس. ثم السؤال الثاني soit g la fonction linéaire sachant que la représentation graphique du g passe par le point a تساوي جوج ناقص 8. déterminer l'expression du g. اذا هاد جوج انواع ديال الاسئله اللي تحطوا لكم نتوما دائما في لي فونكسيون لينيير. الا قال لك ليكسبرسيون يا اما غيعطيك النقطه والصوره ديالها، يا اما يعطيك النقطه والصوره ديالها، ولا غيعطيك نقطه يمر منها تمثيل مبياني. اذا جوج الحوايج دائما ملي غيتعطى لك السؤال ديال ديتيرميني ليكسبرسيون يعني خص يكون يعطيك الصوره ولا غيعطيك نقطه يمر منها، ضروري جوج الحوايج. اذا دائما ملي تعطى لك هذا النوع ديال الاسئله رد البال، واش تعطات لك الصوره ولا تعطات لك نقطه يمر منها تمثيل مبياني ديالها. اذا باش نلقاو السؤال الثاني ورد معايا البال، حيت هذا راه مهم داك السؤال. اشنو الجي كي دايره بعدا لا فونكسيون لينيير؟ غنقول ليه عاوتاني اون لا جي لا فونكسيون اون فونكسيون لينيير اون فونكسيون لينيير دالة خطية. إذا جي دالة خطية بمعنى جي لي إكس تيساوي أ إكس. أشنا هو المجهول ديالي؟ هو أ. غنقول ليه أ تيساوي جي لي إكس على إكس. أشنو خاصنا؟ خاصني النقطة والصورة ديالها. إذا جي لي إكس مع إكس هادو هما المجاهيل ديالي. كيفاش؟ قلنا هاد المرة ما تعطاوش ليا، ما تعطاش ليا بحال التمرين الأول اف لي ناقص 3 تساوي 21. هنا غناخدوها من النقطة. غنقول ليه بويسك لا représentation graphique
عندنا تنتمي بيان الدالة جي يمر من النقطة أ ذات الإحداثيات جوج ناقص 8. إذا من هذه راه كنعرفو بأن هذه هي إكس وهذه الصورة ديال إكس. هذه هي إف لإكس جي لإكس اللي هي إيكغيك. إذا دائما ملي تعطى ديك النقطة الأولى هي الإكس ديالي والنقطة العدد الثاني هو جي لإكس ديالي. إذا من هذه ممكن نكتبو جي لإكس ولا جي لدو تيساوي ناقص 8. إذا ملي نعطيك أي نقطة، عطيتك مثلا النقطة بي ذات إحداثيات 3 5، راه ممكن تقول لي راه جي ل3 جي ل3 يساوي 5. صافي. عطيتك مثال آخر مثلا سي ذات إحداثيات 1 على 2 5، راه غتكتب لي جي ل 1 على 2 تيساوي 5. صافي. إذا هي هذه. إذا النقطة راه ممكن نرجعو على هذا الشكل. صافي راه جاوبنا التمرين ديالنا. إذا أ اشنو غتولي؟ إذا أ غتولي جي لي 2 على 2 دائما نديرو نفس الأقواس على 2 تيساوي جي لي 2 شحال هي؟ ناقص 8 على 2. شحال هي ناقص 8 على 2؟ هي ناقص 4. إذا دونك جي لي إكس شنو غتساوي؟ دونك جي لي إكس ليكسبرسيون ديالها هي ناقص 4 إكس. نتمنى أن الأمور تكون واضحة. إذا هذا التمرين مهم وردوا البال دائما. إذا الصيغة ديال ديتيرميني ليكسبرسيون دو إف ولا جي غيعطي لكم بجوج الصيغ، يا إما تعطي لك الصورة مباشرة وخدم بها، ولا غيعطي لك نقطة يمر منها الانترميديان. غندوزو للسؤال التمرين الموالي. يقول لنا التمرين يقول soit j'ai la fonction linéaire telle que, donc soit j'ai la fonction linéaire telle que j'ai les deux يساوي 10. J'ai les deux يساوي 10. Déterminer l'expression ouais. Déterminer l'expression de la fonction g. السؤال الثاني calculer G1 ça le juge G les deux كتعطينا G les 7 ثم G les A يجي صافي. ثم السؤال الأخير représenter la fonction f 3 représenter la fonction g dans un repère O et G. إذا التمرين غنجاوبو عليه هنا. إذا بالنسبة للسؤال الأول soit j'ai la fonction linéaire telle que j'ai les deux يساوي 10 déterminer l'expression de g. راه ساهل هذا ساهل.
إلا غنقول on a j'ai une fonction linéaire. صافي. كيفاش تكتب جي لي اكس تيساوي ا اكس. اذا شنو خصنا ا تيساوي جي لي اكس على اكس. اشنو قلنا مادام عطاتينا الصوره اذا غنخدمو بها. اذا تساوي جي لي اكس هي جي لي دو على مدى العدد اللي بين قوسين على دو، و جي لي دو شحال هي 10 على جوج هي 5. صافي. اذا جي لي اكس تساوي 5 اكس. بطبيعة الحال. صافي. اذا لقينا السؤال الاول. السؤال الثاني كالكولي جي لي 1 2 اللي عاوتاني قلنا جي لي اكس كيفاش تساوي 5 اكس. جي لي 1 اذا بلاص اكس غنعوضها ب 1. اذا 5 فوا 1 تساوي 5. ثم جي لي 0 يساوي 5 فوا 0 يساوي 0. ثم جي لي 1 إدمي تساوي 5 فوا 1 إدمي تساوي 5 إدمي. إذا غنجي لهنايا وغنديرو ريبريزونطاسيون غرافيك. غنكتب معايا الباب. السؤال الآخر. صافي. غتجي غنصب على متعامد ممنظر. دونك هنايا اي جي. ثم غنمثل هاد النقاط. حسبنا الصورة ديال واحد شحال لقينا فيها 5. إذا واحد في إكس 5 في إكغيك. واحد في إكس 5 في إكغيك. دونك شحال قلنا واحد في إكس 5 في إكغيك. إذا واحد شحال غنطلعو 5. واحد على جوج على ثلاثة على أربعة على 5. هي هادي. ثم حسبنا الصفر صفر. إذا من أصل المعلم. إذا قلنا دائما لي فونكسيون لينيير ضروري يجوز من أصل المعلم. ثم بغيتي تمثل هادي مثل هي واحد على جوج 5 على جوج. واحد على جوج هي النص هي 0.11. 5 على جوج هي 2.11. 2.11 تقريبا هي هادي. وجمع بين النقاط. ضروري يجوز من أصل المعلم. إلا مدارش ليك من أصل المعلم خلاص كتبدا في خطأ. ضروري يجوز من أصل المعلم. نتوما بطبيعة الحال غتخدمو بالمسطر باش يكون داكشي ديالكم واضح. ونتمنى ان هادشي يكون واضح. يلا نتلاقاو في شي تمرينات ان شاء الله.